صالح المعموري. بعد روحي استاذ عباس حبيبي، شلونك؟ زين، شو اخبارك؟ الله يعزك، فدوى روح لك، الله يسلمك عمري. اليوم راح اسالك سؤال. ايه. واريدك تجاوب. بسأل سؤالك شنو هو؟ وبضمن اختصاص على دياياتي. على الديايات، مو توديني من نايم ليسرى، مو لا حجي، عندنا احنا على الدياي، عندنا على القوزه، عندنا على السمك. اول مرة خلينا نشوف شلون اجواء رمضان. اجواء رمضان هنا تخبل، حجي انا محل الشارع. عليها سحب، اذا عليها سحب يعني حلوة. وحق الله full، وينك وعي بين 400 سمكة، 60 ديايه. الله يعزك ويدور عليك. هسه الله يسلمك. خلينا نسالك سؤال. ايه. راح اسالك سؤال، واهم شيء تربح. صدق كذب، انا يمي. شو عندك اسئلة يمي؟ زين نربحك وتعطينا منه سمكات شيء. عمي ايش تعطينا؟ اعطيك نص ديايه. حتى داري لها بالله بالله. سؤالنا يقول ما لون لسان الزرافه؟ راح اعطيك اختيارات. ايه. حتى اسهل لك الامر. احمر، ازرق، ابيض. لون لسان الزرافه. احمر، ازرق، ابيض. حجي خير الامور اوسطها، ازرق. ازرق. ثبت. ازرق، خير الامور اوسطها، دائما انا هسه انا متفاعل بهاي الشوايل بالنص. إيه؟ 24 ساعة بخلصه. يعني على هاي. جوابك بس لا مو صحيح. مو صحيح؟ جوابك شو تقولون يا ولد؟ صحيح لو لا؟ صحيح؟ صحيح؟ للاسف يعني للاسف. إيه؟ راحت علينا الدجاجة. إيه؟ وجوابك صحيح. الله، مو اقول لك عمي شوف انا متفاعل بشنو؟ بهاي الشوايل بالنص. يعني شو اخلي بيها؟ خلي بيها 100 ديايه، 200 تخلص. يعني اول شيء راح ناخذ منها نص دجاجه. من هاي، لا تطلبها وتقول دجاجه ابد، ديايه. بعد قلبي جيبوا لنا هديه، جيبوا لنا الهدية مالته. الله اكبر يا علم فوق طبعا هاي الهدية مقدمه من معهد النجاة وروضه شهد الطفولة، انت وحظك شو يطلع بيها. الله اكبر. وياها ظرف اذا عندك واحد بالمدرسة. ايه. عندك اطفال؟ بيه فلوس لو لا؟ اريد بيه فلوس. عندك اطفال بالمدرسة ولا لا؟ لا لا ما عندي. ولد اخوك، جيرانك؟ ايه عندي ولد اخوي. تعطيهم هذا الكرت. حلو. يروحون المعهد النجاة. حلو. ويدرسون بنظام الحقيبة الكاملة لمدة شهر كامل. حلو. خصوصي. فدوى اروح لك. ماشي. مشكورين ورحم الله والديكم، وطبعا انت عباس غني عن التعريف. الله يخليك. والله العظيم انسان مبدع، وهنيال نهروان بيك. الله يخليك. يا بعد روح انت. اهم شيء من خابرك على توصيل بعد لا تاخر. صدق كذي بحجي كله على سيتك هيتك كل يوم اكو. بعد روح حبيبي. مبروك عليك. الف شكر. الله يسلمك عمري حبيبي عبوس.